سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو الفيديو تاع نهار اليوم، ما تنساوش الصلاة على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، وما تنساوش تاني خاوتنا في غزة بالدعاء، اللهم انصرهم يا ربي. كما راكم تشوفوا، اليوم ديتكم في جولة ليلية معايا، ان شاء الله تنحوا على خاطركم. اول حاجة رحنا ضربنا دارة في الكورنيش تاع بوجعفر. هذا الكورنيش جاي في سوسة. كما راكم تشوفوا، هذو هما الشوارع تاع سوسة في الليل، جايين ضاويين يشرحوا الخاطر، يعني اللي يروحوا لسوسة يخرجوا في الليل ينحيوا على خاطرهم. مع الاول كنا رايحين غير الكورنيش نقعدوا فيه شويه، ناكلوا les glaces وكامل. بعدها قلت له علاه ما نروحوش نقعدوا في الكورنيش شويه، بعدها نجو لهذا ال manège هنا، ال parc هذا جاي في القنطاوي، parc يسموه حنيبال، ونروحوا لدارنا. هكا نستغلوا اليامات، parce que ماكش حت تقعدي بزاف في سوسة. على هذا كل دقيقة لازم تستغليها. نهارك تحبي تجوزيه في البحر، في الليل ثاني تحبي السهرات، هكا يديروا سهرات. المهم هنا رانا وصلنا للكورنيش تاع بوجعفر. كما راكم تشوفوا، هذا I love you Sousse، هذه داروها ما عندهمش بزاف، عندهم واحد 4 ولا 5 اشهر برك. يعني تصاور يجوا معاها شبان، تقعد لكم souvenir. تصورنا هنا مع هذه الكتبة. بعدها قعدنا في الكورنيش. كما راكم تشوفوا، نهار اللي رحنا كان الحال شباب، كان بارد، ما كانش السخانة بزاف، كان شوية ريح، mais الحال منعش كما نقولوا. تقعدي هنا، رانا على طرف البحر، تاكلي les glaces، كاين وين يبيعوا لاتاي، كاين المكسرات، يعني كل واحد واش يفضل في الليل. وكاين ثاني les calèches، اللي يحب يركب في ال calèche يدوروا بيك هكا في المدينة الداخل كامل. هنا كما راكم تشوفوا، تلقاوهم حابسين هنا يستناو في اللي يحب يركب فيهم، تلقاوهم بزاف يركبوا فيهم، يضربوا بكم دارة هكا، surtout في الليل يكون مناظر شابة، تحوسوا هكا في الهواء الطلق، يضربوا بكم دارة ويعاودوا يرجعوكم لنفس البلاصة. هنايا احنا مركبناش صراحة، قعدنا شوية استمتعنا بالبحر في الليل. كما راكم تشوفوا، ما كاش الغاشي بزاف بزاف par rapport الاواخر juillet وفي اوت يكون بزاف الغاشي. انا علي في ال début juillet كانش بزاف الغاشي. كما راكم تشوفوا، هذا هو البحر في الليل، ما فيهش غاشي بزاف، تلقاي واحد زوج هذا مكان، ولا تلقاو هذوك اللي يحبوا الصيد يجيبوا صناراتهم وراهم يعقبوا في الوقت يصيدوا الحوت، مرات يصيدوا مرات ما يصيدوش، كل مرة وكيفاه. وهنا كما راكم تشوفوا، c'est bon، قلعنا، قعدنا شويه، قصرنا شويه، وبعدها رانا راجعين نروحوا لل parc هذاك اللي قلت لكم عليه، parc هانيبال. ودوك رانا وصلنا ليه. كما تشوفوا، الالعاب مختلفة فيه، بزاف العاب. هذه الدخلة تاعو، même فيه شجر ما شاء الله. غير تدخلوا كاين les guichets وين تشرو la carte. هذه la carte تشروها ب 2 دينار، تشروها من ثم. هذه ضرورية للي يحب يلعب الالعاب، سواء نتوما الكبار ولا لولادكم الصغار، parce que كاين فيه بزاف العاب تاع صغار وثاني بزاف العاب للكبار. كاين العاب اللي ممنوع يطلعوا فيهم دراري صغار. المهم تشروها ب 2 دينار وتعمروا فيها ال solde شحال حبيتو. même في ال guichet تلقاو هكا بلاكا دايرين فيها شحال الاسوام تاع الالعاب. في الدخلة تلقاو هذه اللعبة normalement ب 5 دينار، تعطوهم la carte يقتطعوا ال 5 دينار من ال solde تاع la carte تاعكم. بعدها تعطيكم 5 anneaux هكا، هذو les anneaux تاع البلاستيك، وترميوهم نتوما وحظكم. يعني هذو اللي يحبوا الالعاب تاع الحظ، انا صراحة ما نفضلهمش. اذا جات هذيك l'anneau في هذو المجسمات، اذا دخلت بالكامل راح تدي هذيك الحاجة اللي دخلت فيها. هنا هذو العاب تاع الصغار، هذو الاحصنه يركبوا هكا فيهم الصغار ويبدا يدور بيهم، للي عندهم دراري صغار. هذه تخلصوا فيها 3 دينار. وكاين ثاني هذه اللعبة Grand Huit، هذه تاع الكبار. هذه للي يستحملوا، للي ما يخافوش، اللي يحبوا يلعبوا بها. اما بالنسبة للناس اللي عندهم الضغط ولا اللي يخافوا ولا النساء الحوامل، هذه ما ننصحكمش بها parce que مانيش عارفه بزاف ما يحملوهاش. هنا كي يكونوا يلعبوا فيها تسمعوا غير الضبيح، تسمعوا كيفاه يخافوا. على هذا اللي يكونوا يخافوا ما ننصحكمش بها. اما اللي يحبوا هذيك روح، عندهم روح المغامرة ويحبوا التحديات، هذه مناسبة ليكم. وهنا كاينه لعبه واحدة اخرى، بالك كي تشوفوها تبان لكم واعرة. هذه فيها هذا الصحن هكا، هذه normalement يسموها vue panoramique. هذه تبان لكم مع الاول واعرة parce que تطلع بكم الفوق كامل، mais صراحة انا كي طلعت فيها ما تحسوا بحتى نسبه، ما تحسوش حتى ب1% من الخوف، parce que ما تدور بسرعة، ما تهبط بسرعة، هي طالعة هكا بكم غير وحدة وحدة، وفي نفس الوقت راهي تدور وانتم راكم تتمتعوا بالمناظر تاع مدينة سوسة في الليل. هذه توالم في الليل كامل، صح تشوفوا مناظر شابة. انا صورت لكم غير شوية مناظر هنا، كان مازال ما طلعتش بزاف parce que التصوير يدي وقت، واذا بقيتي غير تصوري ما تستمتعيش بكامل وقتك ويروح وقتك غير في التصوير. على هذا خذيتكم غير بعض المقتطفات. المهم هذه اللعبة تخلصوا فيها 12 دينار للواحد، يعني اذا كنتو زوج راح تخلصوا 24، اذا كنتو ثلاثة 36. وهي رايحة تطلع بكم وما تخافوش، يعني اي وحدة ننصحكم انكم تجربوها. نروحوا لهنا، هذا ال bateau pirate، هذا عندنا هنا في بلادنا منهم بزاف. هذا ثاني للي ما يخافوش، parce que هنا تلقاو الطبيح والحس تاع الناس ثاني داير حاله، يطلعوا من بعد يخافوا. هنا كما راكم تشوفوا كاين هذه عفسه هكا تاع تسلق للدراري صغار، كاين اللي يحبوا التحديات، يحبوا يتسلقوا هنا ويطلعوا حتى للفوق، طبعا الدراري راهم مربوطين. وكاين ثاني هذا القطار هكا تاع دراري صغار في الماء، يعني يتمشاو في الماء. وكاين هذا واحد اخر هكا كيما ال Grand 8 وهي صغيرة، يلعبوا فيها ثاني دراري. المهم كما قلت لكم كاين بزاف العاب، انا صورت لكم البعض منها برك باه تدو فكرة. وهنا هذا ال côté تشوفوا فيه هكا الاشجار، بعض المجسمات تاع الحيوانات للي يحبوا يتصوروا وياخذوا صور تذكارية خاصة للدراري الصغار. بعدها نروحوا للجانب تاع الحفلات اللي يحبوا يحضروا للسهرات العائلية وللحفلات، راح تلقاو هنا الضالة تاعكم. كما راكم تشوفوا هنا راهم دايرين حفلة، دايرين غناء فلسطيني برك. انا على جال حقوق النشر ما خليتكمش تسمعوه. Sinon هنا كاين بزاف طوابل تحبوا تقعدوا تاكلوا les glaces، هنا يجيبوا لكم كيما تحبوا نتوما، كاين les pizzas، كاين les sandwichs، المهم كاين des pizzerias، كاين des restaurants، كاين تاع la crème، نتوما واش تحبوا تاكلوا. وثاني كاين côté واحد اخر، côté ما شاء الله فيه هذه الفواره ولا مش عارفه واش تعيطوا لها نتوما. هذه كاين اللي يقعدوا فيها هكا على طرفها، كاين اللي ملهي حوانت تحبوا تشرو صوالح تذكارية. المهم تحسي صح بلي نحيتي على خاطرك، بلي شحنتي الطاقة الايجابية. وهكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. حنا c'est bon رانا حوسنا لعبنا، دوكا نرجعوا للدار. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم. ما تنساوش ديروا لي j'aime اللي وصلتوا معايا للنهاية، وفي فيديو لاحق ان شاء الله.